عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده على قناه سلسبيل. واليوم غادي نكمل على نفس الموضوع اللي هضرت عليه اخر خطره اللي هو يا لا بريز دو بوا او لا بريز دو ماس. دونك تطرقت في اخر فيديو لواحد 6 نقاط. اول نقطه اللي هو لو ميتابوليزم دو باز، ثاني نقطه اللي هو الخروج او لا ليسيل، سكو كل واحد عنده واحد النوع او اللون ديال الخروج، وكل نوع او اللون ديال الخروج تعني واحد الحاجه في الجسم ديالنا. عاد النوع ديال الاغذيه اللي خصنا ناخذو و لا بونكتواليتي ديال لي روبا، يعني الوجبات ديالنا خصنا ناخذوهم في واحد الوقيته محدده، وخصنا ناخذو اكثر من هذوك الوجبات اللي موالفين ناخذوهم، يعني 3 الوجبات اساسيه وجوج وجبات اضافيه او لا اكثر على حسب لوبجيكتيف ديالنا. رابع نقطه اللي كنت هضرت عليها اللي هي لا ميسكولاسيون، سيكو خصنا نعرفوا لي موسكل اللي بغينا نخدموهم اكثر وشنو هما لي زيكزارسيس ديال شاك موسكل. وسادس نقطه اللي هما لي كومبليمون اليمونتير. اي دونك بيسكو هضرت على هادو 6 بهم، دونك هضرت عليهم في هذيك لا ديرنيير فيديو اون جينيرال، يعني الا هضرت على كل نقطه دخلت في لي ديتاي غادي تكون شويه طويله على فيديو. دونك قلت غادي نقسم هذا الموضوع لبزاف ديال الاجزاء، اي ضروري من لي روسيت. دونك كي قلت لا ديرنيير فوا غادي نعطيكم دي روسيت باش تقدروا تكون عندكم اون بون بريز دو ماس او اون بون بريز دو بوا. دونك كي غادي تشوفوا في لو تيتر ديال لا فيديو، اليوم غادي نهضروا على لو ميتابوليزم دو باز، وغادي نهضروا على لي تيب دو مورفولوجي او لا لي مورفوتيب. دونك بالنسبه للميتابوليزم دو باز كي سبقت شرط ليه اخر خطره، سكو هو يا لا باز او لا الموتور ديال الجسم ديالنا. سكو خصنا ناخذوا بعدا هذاك الشيء سو كي اسونسييل، يعني هذيك الطاقه اللي غادي نخدموا بها لو كور ديالنا في لو روبو. يعني راه واخا تنكونوا ناعسين او لا ما تنديروا حتى شي حاجه، ولكن الجسم ديالنا تيدير واحد الخدمه اللي هي بحال مثلا لا ريسبيراسيون، لا سيركولاسيون سانغين، بحال مثلا الدماغ ديالنا تيكون خدام. هادو كلهم خدمات اللي تيديرهم الجسم ديالنا، ولكن تيحتاج لهم الطاقه، وهذيك الطاقه اللي هو لو ميتابوليزم دو باز. كي سبقت شرط في اخر فيديو سيكو كل واحد عنده لو ميتابوليزم دو باز ديالو، يعني سواء غادي يزيد في الوزن سواء غادي ينقص في الوزن او لا ما يقدرش يزيد في الوزن. يعني لو ميتابوليزم دو باز ديال هاد الناس اللي تيزيدوا في الوزن ناقص او لا كي تنقولوا ما خدامش او لا ثقيل، وكاينين الناس هذوك اللي ما تيقدروش يزيدوا في الوزن بحال انايا، يعني لو ميتابوليزم ديالهم دو باز غابيد سريع. بالنسبه لو كالكول سيكو تنتبازاو على 3 الحوايج اللي هو لاج، لو سكس و لو تيب داكتيفيتي فيزيك، يعني على حسب كل واحد و لي زاكتيفيتي فيزيك ديالو. بالنسبه لي ريغل كاينين بزاف ديال لي ريغل، انا ما بغيتش ندخل في هاد لي ديتاي، سيكو كل واحد غادي يمشي يشوف لي ريغل اللي بغا يحسب بها لو ميتابوليزم دو باز. كاينين كي قلت دي سيت، كاينين دي لوجيسيال اللي تقدروا تخدموا بهم باش يخرجوا لكم لو ميتابوليزم دو باز. اي دونك الا هضرت على لو ميتابوليزم دو باز خصني نهضر على لي مورفولوجي او لا لي مورفوتيب. دونك بالنسبه لي مورفوتيب هذا سي ان سوجي شويه طويل. افري دير الا شفتوا لا ديرنيير فيديو نزلوا لي كومونتير وغادي تشوفوا الكومونتير ديال مهدي اوشكر، سي ان امي. كنت قريت معاه في سودوكو ان موا اي بي ابري باش مشيت للانستيتو ديال الرباط باش قريت لا دييتيتيك. Le commentaire diallo, il a donné tout en détail. Je le remercie beaucoup. شكرا لك مهدي أشكر. دونك مهدي أشكر كنت لقيته قبل وشفت تصاورو دابا. قبل كان فريمون ضعيف بزاف. اي بي ابري ما عرفتش كيفاش جاتو هذيك لا موتيفاسيون باش بدل شويه من لي زابيتود اليمونتير، دار لا ميسكولاسيون وتبارك الله راه تشوفوه راه سي بريسك ان بادي بيلدر. دونك الا بغيتو سي vous êtes curieux سيروا من ورا ما تشوفوا لا فيديو، شوفوا لا فيديو لا ديرنيير فيديو اللي حطيت، وغادي تلقاو في لي كومونتير لو كومونتير ديالو الاولاني راه il a donné plusieurs informations اللي انايا غادي نعطيها لكم بشويه. دونك شرحت لكم لو ميتابوليزم دو باز، لو كالكول كيفاش تقدروا ديروه،
Et maintenant, غادي نهضروا على les morphotypes. Les morphotypes, هذا un psychologue américain سميتو شيلدون وقيلا هكا تتبرونسا. شنو دار هاد السيد؟ دار اون اوبسيرفاسيون، يعني لاحظ الناس وخرج باللي هاد الناس اللي كاينين في العالم كامل كاينين 3 تيب. علاش تبازا باش خرج لينا 3 ديال الانواع ديال الناس؟ قال لنا تبازا على لو فيزيك لا جينيتيك وتبازا حتى على لا بسيكولوجي. Et donc le physique تبازا على واحد 3 tissus. Donc les 3 tissus هما يا endoderme, les mésodermes ou les ectodermes. Donc هاد لي تيسيو هو باش خرج لينا هادوك لي كريتير ديال كل تيب دو بيرسون. Donc morphotype, c'est-à-dire c'est un terme technique اللي هي زعما la silhouette. Les morphotypes كاينين 3. كاين l'ectomorphe اللي هضرت عليه la dernière fois d'une façon indirecte وهما اللي كنت نوجه لهم هذيك لا فيديو. بالنسبه للاخرين اللي هما يا ميزومورف او لا اندومورف سي كو c'était pas spécialement pour eux حيت علاش c'était هذيك لا فيديو ديال prise de poids prise de masse. Prise de poids prise de masse c'est pour les gens اللي عندهم une difficulté ديال la prise de poids ou la prise de masse. Donc الناس اللي عارفين شنو هي la différence entre ces 3 types راه غادي يعرفوا بلي هذيك لا فيديو راه كانت بوغ لي زيكتومورف ماشي لي زوندومورف باردون و لي ميزومورف. دونك هاد لي زيكتومورف شنو هما لي كريتير ديالهم؟ سي كو هاد الناس تيكونوا ضعاف دو ناتور، عندهم اون ماس musculaire très faible, ils sont sensibles, un petit peu nerveux. إلا كنت نشوف لتحت سي كو جوست جي بري كيلكو نوت دونك باش ما ننساش لكم شي حاجه. عندهم اون غروند سوبليس. هاد لي جون اي سون تيميد حيت كي قلت لكم هاد السيد شاف حتى لو كوتي بسيكولوجيك ديال هاد لي بيرسون. قال بلي عندهم ان فيزاج تريونغولير. ما عرفتش عندي ان فيزاج تريونغولير قولها لي في كومونتير. ما عرفتش عندي ان فيزاج تريونغولير ولا لا. بون قولها لي في كومونتير. عندهم les épaules ou le bassin étroit. بالنسبة les femmes, les hanches sont étroites et les seins de petite taille. بالنسبة c'est normal, on a une difficulté de prendre du poids et même on a une forte activité nerveuse. Et donc هادو هما les critères ديال هاد les personnes. بالنسبة les avantages ou les inconvénients en musculation بالنسبة les ectomorphes اللي تنهضروا عليهم دابا. Donc les ectomorphes ils sont souples de nature يعني de préférence أنكم تخدموا شوية la course كي ديجا ملي كنت صغيرة كانوا تيحطوني في العصا في الصيف. بون كنت ندير لا كورس كنت ندير لا جيمناستيك. Et du coup, c'est vrai, mais quand je vraiment souple là, les autres étudiants. كنت طويلة ما كنتش تنفل كلشي حدايا قصير. كانت تيجيني راسي شوية ليزا مي اون جينيرال سي لا ناتور انا دايرة بحال هكا. Mais bon, donc on a peu de muscles, mais بالنسبة les ectomorphes عافاك فرحوا بريوسكم واحد شوية. Donc, on a une faible masse musculaire. Mais si on prend les muscles, on va être musclé, esthétique et sec. Et on n'assimile pas la matière grasse, donc on ne favorise pas la matière grasse. Donc, c'est bon. Donc, on peut être musclé, esthétique et sec. Bien, tant mieux. Donc, la consommation des aliments, on peut consommer tous les aliments, on peut manger ce qu'on veut, mais on ne prend pas du poids. C'est normal parce que le métabolisme de base est rapide. Mais la masse musculaire, si on adapte notre métabolisme de base et les exercices à l'alimentation, on va prendre une bonne masse musculaire. Les capacités sportives, d'abord, ils peuvent être améliorés l'alimentation, le type de métabolisme de base.
هادو بثلاثه الا جمعناهم وعرفنا كيفاش نخدموهم ça va donner de bons résultats. دابا غادي ندوزو les inconvénients بالنسبه لهاد الناس les ectomorphes en musculation. C'est que c'est difficile باش ناخدو le poids ديالنا, c'est normal. L'alimentation خصها تكون plus chargée et rigoureuse باش يلاه نوصلو للobjectif ديالنا. هادشي اللي وليت ندير récemment. J'ai fait un programme alimentaire qui سبقت شرت ليه la dernière fois et j'ai pris 2 kilos dans un mois. Je suis très contente. Et donc, les exercices, les inconvénients en musculation. Je me rappelle très bien de, je pense qu'il a la deuxième séance ou la troisième séance. Où quand je faisais les pecs, ou la monitrice ou le coach qui quand tu prends 2 kilos. عارفين الناس ديال la musculation, c'est que تنديروا les séries. بديت ب 2 kilos, 2 kilos et demi, 5 kilos. ايوا تشوفوا ديك الساعه ما تضحكوش عليا ما قدرتش نهز 2 كيلو ايماجيني دونك هاد السيد ملي قال سي فريمون زعما اون ا دي اون فيبل ماس مسكولار سي فري ما تنقدروش وميم الكوتش تصدمات فيا قالت لي شنو ما تتهزيش الثقل قلت لها لا جات بيزار انني 2 كيلو عباد الله ما قدرتش نخدم لي بغا والباك. Mais maintenant, actuellement, d'abord, je dire 2 kg et demi, 5 kg, 7 kg et demi. Bon, زادت واحد شويه. بالنسبه لي بغا دابا تندير 10 كيلو 10 كيلو بحال هكا. بالنسبه لليك داي سي بلوس دو 10 كيلو. دونك لي جومب ما عنديش مشكل فيهم, سي كو واخا نزيد امبيكابل لي ليك عندي مزيان. Bon, l'inconvénient l'akhar c'est que ما تعطيوش لريوسكم بالدرك بزاف. Et c'est vrai. داك العام شنو كنت تندير 1 heure d'aérobic et 1 heure et demie تسمعوا مزيان 1 heure et demie de musculation. Mais sérieux ما عرفتش شنو كنت نفكر داك العام 1 heure et demie ولكن دازت واحد 3 mois 4 mois j'ai changé ما بقيتش تندير هذاك 1 heure et demie ديال la musculation. Donc j'ai changé le programme ديالي et donc بالنسبه للناس اللي يلاه غادي يبداو لا ميسكولاسيون غادي نقول لكم من بعد شحال مي ما خصكمش ديروا 1 heure et demie ديال لا ميسكولاسيون حيت علاش ما تقدروش تريكوبيريو وميم لو موسكل ديالكم ما غاديش يريكوبيري ميم الا كنتو دايرين اون اليمونطاسيون هيبر كالوريك ما غاديش تريكوبيريو. بالنسبه le sport le plus adapté pour nous c'est la course ou la gym ou la tai chi ou la yoga plus que la musculation. Mais c'est juste un point c'est que les ectomorphes bon ils sont musclés, ils sont esthétiques mais ils ne peuvent pas être des bodybuilders. Je suis contre. Pas mal de garçons, les anaphones, de près ou de loin, ce sont des ectomorphes et alhamdoulilah, ce sont des bodybuilders. Bon, ils trouvent les compétitions, ils déroulent les compétitions. Mais ça n'empêche, les objectifs, ils se concentrent à aller, ils يركز عليه يخدم عليه وغادي يوصلوا لداكشي اللي غادي ندوزو لي كونساي او النصائح اللي نقدر نعطي لي زيكتومورف او هاد لو تيب ديال هاد الناس اللي عندهم هاد لي كاركتير او ممكن انكم ما عندكمش كلهم هاد لي كاركتير عندكم واحد الكاركتير ولا جوج ممكن انكم تستافدوا من هاد لي كونساي. دونك لي كونساي عندنا جوج من الناحيه ديال لونطرينمون ومن الناحيه اليمونطاسيون دييتيتيك. دونك بالنسبه للناس اللي ما تعرفونيش انايا جو سوي دييتيتيسيان دونك جو بارطاج مون اكسبيريونس ma propre expérience personnelle et même l'expérience de quelques patients et quelques résultats que j'ai obtenus. Donc pour le point de vue coaching sportif, c'est vrai, c'est le sport. J'ai quelques connaissances, mais je ne suis pas bien placée comme le type d'entraînement, le type d'exercice. Donc les bases pour chaque type de morphotype. Donc, l'ectomorphe, de point de vue entraînement,
دونك الغلط اللي كنت ندير انايا وما بغيتكمش ديروه سي كو جيتي ديبيوتونت داك العام بديت تندير 1 heure et demie de musculation. Donc la récupération ديال la masse musculaire او ديال هذاك لو muscle اللي خدمت سي فريمون ديفيسيل باش تندير لا récupération وكنت فريمون تندير واحد لونطريمون ديال ميليتير ماشي ديال بنادم عادي. هلا ما عرفت شنو غادي نقول. دونك دوكو بالنسبه لكم نتوما ما خصكمش ترينيو بزاف. بالنسبه للكا ديالنا اللي حنايا لي زيكتومورف حنايا كاملين. دونك ساعه الا ربع ساعه ما تفوتوهاش باش تفافوريزيو لا ريكوبيراسيون ديال المسكل ديالكم. شحال ديال لا سيونس ديال لا ميسكولاسيون عندكم 3 ماكسيموم 4 سيونس بار سيمين. بالنسبه لا كارديو انا بدات ندخل لا سال تقول لي الكوتش با كارديو. دونك لا كارديو بالنسبه لينا حاولوا ما ديروهاش. دو بوين دو فيو دييتيتيك عرفتوني وراه درت عليه ديك السيمانه في لا ديرنيير فيديو سي كو خصنا une alimentation riche en calories, riche en protéines et en plus ما غاديش تاخذوا 3 repas principaux يعني ماشي 3 الوجبات الاساسيه يعني الفطور والغداء والعشاء غادي تاخذوا وجبات اضافيه جوج لثلاثه الوجبات بغيتوا ديروا 4 سي بارفي. بالنسبه شنو عاوتاني بغيت نقول لكم بالنسبه شوف شنو كاين d'abord غادي ندوزو قبل من لي كومبليمون اليمونتير. دونك سي سا لا ريبارتيسيون جورناليير يعني ملي ديروا لو كالكول ديال الميتابوليزم دو باز وملي ديروا لو كالكول ديال لي بوزون انرجيتيك جورناليير اللي غادي تحتاجوها غادي تحسبوا لي غلوسيد ولي ليبيد ولي بروتيين. بالنسبه لي غلوسيد غادي تاخذوا 55% من لابور كالوريك جورناليي فيهم لي غلوسيد لون و 5% من ديك 55% فيها لي غلوسيد رابيد يعني من لي فروي او لا من بالنسبه للميل كاين كل واحد شنو شنو فين حط داك لو ميل. كاين اللي تيقول بلي لو ميل سي ان سكر سامبل كاين اللي تيقول لو ميل لا سي ان سكر كومبلكس. دونك سي ان ديبا باقي ما عرفناش واش سي ان سكر سامبل ولا سكر كومبلكس ولا سكر كومبلكس. دونك هذيك 5% داخله فيها لي سكر رابيد. بالنسبه لي بروتيين هي راه سي 15% les normes d'une alimentation équilibrée. في لو كا ديال ليكتومورف غادي ناخذوا 25% ديال لابور كالوريك اي جورناليي ديال لي بروتيين. يعني هاد الناس الا بديتو تاخذوا اون اليمونطاسيون ريش اون بروتيين عافاكم شربوا الماء مزيان باش ما يتهلكوش لكم الكلاوي ديالكم. با مال دو غارسون تنعرف اللي هما يا سو سون دي ادوليسون و طرات ليهم اون شوت دو ران. علاش؟ حيت كانوا تياخذوا اون اليمونطاسيون ريش اون بروتيين تياخذوا لا واي تياخذوا لي زيزولات تياخذوا دي كومبليمون اليمونتير اي با ديدراتاسيون. دونك سي نورمال انكم ديروا اون شوت دو ران ولا شي حاجه بحال هكا. الا بغيتو تحافظوا على كلاويكم وباياش لا ماس مسكولار تكون عندكم مزيانه شربوا الماء مزيان. بالنسبه لي غراس يعني لي ليبيد عندنا 20% ديال لي ليبيد في هذا لو كا. 20% ديال لي ليبيد راه فيها جون دو فيها بحال مثلا الصومون اولا بحال مثلا لو فوا اولا بحال مثلا خديتو لو لي اولا بحال مثلا شويه الزيت اولا شويه الزبده. دونك هادو كاملين راه فيهم لي ليبيد. بالنسبه لي كومبليمون اليمونتير ما نقدرش ننصحكم اشنو تيب دو كومبليمون اليمونتير اللي تقدر تاخذو حيت كل واحد على حسب لو بودجي ديالو على حسب لوبجيكتيف ديالو وعلى حسب لا مورفولوجي ديالو. حيت واخا كاينين هاد لي 3 تيب مي سي با اكزاكتومون ا 100% نو سوم اكتومورف. باغ اكزومبل انايا لو كا ديالي مون بير بوتيتر سي ان اكتومورف هويا ماشي ضعيف بزاف مي لو بوا ديالو نورمال مي مون مير كان عندها ان سوربوا ليجي ماشي ان سوربوا اللي هو شويه صعيب ليجي يعني خصها غير شويه الريجيم شويه السبور وتولي مزيانه. دونك هنايا انايا شويه مخلطه. باغ كونطخ ما سور هي شويه مفورميه عليا انايا. دونك ها حنايا دي فخيغ سور ولكن كل وحده عندها اون سيلويت في شكل.
دونك سي با 100%. داكشي علاش قلت لكم هاد لي كونساي ماشي غير الناس اللي هما اكتومورف، حتى الناس اللي عندهم كيلكو كريتير او لا كاركتيرستيك ديال هاد لو تيب دو مورفوتيب. شكرا لكم بزاف. الا عجبتكم لا فيديو ضغطوا على اعجاب او لا لايك او لا جيم. الا كنتو جداد مرحبا بكم، ضغطوا على سبسكرايب او لا سابوني او لا اشتراك والجرس الصغير باش يجيكم الجديد ديال القناه. استفدتوا من هذا الفيديو، بغيتوا ناس اخرين يستافدوا منها، بارطاجيو لي زانفورماسيون ديالكم، لي بروبوزيسيون ديالكم، لي كيسيون ديالكم، مرحبا بهم، حيت لو بوت ديال هاد لا شين سي دو بارطاجي لو سافوار ديالنا. ونتلاقاو ان شاء الله نهار 3. سلام. ماشي نهار 3 سي فري، هاد لا فيديو ديال 3 نهار السبت غادي تكون لا فيديو على اش لا بريباراسيون ديال لي روبا ديالي ان شاء الله. سلام. 위험해 위험해 그건 자꾸만 다시 용해